شكون فيكم اللي شرا الحولي هذا العام؟ جلاس، ما عليكش، باغي تعيد. وعلاش؟ لا، غير الدري ما فهمش علاش كاين العيد، حنا ما غاديش نذبحوا الحاوي. مسكين، ونعم الاب، رجل صالح. حل فمك، وقف. كيخص الاحترام، شوية ديال الاحترام. ها فين هو الاحترام؟ خاصك تكون مواطن صالح. سيدنا قال ما غاديش نعيدو هاد العام، هي ما غاديش نعيدو هاد العام. با المرة الجاية عيد بالدجاج. Yeah.